تاني يا كارمن؟ دي تقريبا نفس خناقه كل مره. لا بس هو عنده حق. هو بصراحه بيصعب عليا قوي. هو غلبان، عارفه بيطلع على ما فيش. والله انتي اللي صعبانه عليا، انتي ذنبك ايه؟ لا هو بقى كان في حاجه تانية معصباه، فطلع طاقته كلها في الموقف ده. حاجه ايه بقى؟ قبليها بيوم كان عيد ميلاد بنته نوره، فهو بعت لها كل سنه وانت طيبه، فهي كالعاده ما ردتش عليه، فهو اتضايق قوي. فما كانتش ناقصه يعني سخافات من الناس. انا مقدره اللي هو فيه. يا بنتي اكيد مامتها السبب، هي اللي منعاها ترد عليه. نوره مش صغيره، نوره لو عايزه تعمل حاجه بتعملها، بس هي يعني مقطعاه من ساعه جوازنا وبترد عليه كل فين وفين. سيبك منهم، المهم انتوا اتصالحتوا ازاي؟ لككت بأي حاجة عشان أصالحه، وهو إيه ما صدق. يا بنتي بقولك مالناش غير بعض. كارمن انتي كمان اللي صالحتيه؟ انتي هتفرسيني. ما أنا ما بصدق يرجع من الشغل عشان ألاقي حد أتكلم معاه، أتخانق معاه بقى الساعتين اللي هو قاعدهم. عارفه يا كارمن انتي حلك ايه؟ انك تشتغلي. لا بس ده مش حل. أنا بقالي كتير ما اشتغلتش، وأنتي شايفة أنا ساكنة بعيدة عن كل حاجة، وبعدين أنا الزحمة بتخنقني. فكري بس، والله صدقيني هتفرق معاكي قوي. تفتكري؟ سيبي الموضوع ده عليا. ماشي. ألف هنا وشفا، نورتوا. المرة الجاية فراخ مشوية بقى، نهاركم زي الفل أهو. انبهروا بالقصيدة الجديدة، بس علي كان متضايق، غيران بقى والجو ده، خدتي بالك؟ والأكل طبعا كان حكاية، كان رواية، كان عندي حق إن أنا أقول لهم يجوا عندنا هنا. تسلم إيدك يا قلبي. بصي أنا هعمل معاكي كل حاجة، مش هسيبك يعني تدبسي في كل ده لوحدك. بصي اغسلي انت الأطباق وحطهم لي على جنب كده، وأنا هرصهم في المطبقية طبق طبق، ما تتعبيش نفسك خالص، ماشي؟ اغسليهم بس. إيه؟ مالك يا روحي؟ حد ضايقك؟ زين، لو سمحت ام خميسه تيجي بكره الصبح، ارجوك ارجوك تفتح لها عشان تخش تنظف. لا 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 ام خميس، لا سيبي لها المفتاح على الباب، انا ما اعتقدش هعرف اصحى خالص. ادي لها المفتاح. ام خميس ايه؟ تعالي بقى، تعالي بس، تعالي بقى نشوف التفاعل على القصيده الجديده اللي انا نزلتها من شويه، ونقرا الكومنتات سوا. لا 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 لا، انا هصحى كمان ساعتين، عندي ميعاد مهم جدا الصبح بدري مع عميل قبل ما يسافر. تصبح على خير. تصبحي على ضحكه وسكه ولون تفاح، تصبحي على قلب اللي معاكي يكون مرتاح.